عليكم الاخوان، تبارك الله عليكم. اليوم ان شاء الله عندنا هاد الريمتو، هادي فيها واحد défaut. ملي كتكون غادي بالموتور، كتكون هاز الثقل، هاد l'embrayage هذا كيدير بحال ال disque 200، كيتزير هكا، فهمتي؟ كيطاندا مزيان. وملي جينا نشوفو، ركبنا عليه، جربناه، جبرنا ال défaut راه عنده لداخل. ان شاء الله نوريكم ال défaut اللي فيه، حيت ملي كتكون غادي به كيدير بحال اللي كتشد l'embrayage، كيبقى يغاوت. واخا كترخيو l'embrayage كيولي مرخوف هكا، ملي كيقلع الموتور كيتزير. ان شاء الله خوتي حنا نحلوا هذه الماكينة ونوريكم ال défaut منين. وهذا راه défaut بسيط، ولكن راه جا لداخل، فهمتي؟ هذا راه défaut غير بسيط صغير، ولكن راه جا لداخل، ضروري خصنا نحلوا عليه الماكينه. ان شاء الله نحلوه ونوريكم كلشي بالتفاصيل. بسم الله. انا خوتي ال défaut اللي فيه هي هذه، اجي تشوفوا هذه، مش هاد لورما كي ولات. ها هذا هو ال défaut اللي كان فيها خوتي، هاد لورما راه مشات. هذه هي علاش حالين كاع هاد الماكينة كاملة. ان شاء الله غنبدلو هاد لورما هذه، شي فيها الجو، غنبدلوها ان شاء الله ويدير لها خير. عطيني شي طرنوفيس نحيدوها له. كتجيبو طرنوفيس بحال هذا، شوف، عطيني ديك 11، عطيني 11. شوف هنا، دير هكا. ها اللورما ديالنا طلعت، كنولي ندير لها l'axe ديال 12 هكا، ماشي كندير لها هكا، نعاودو نرجعوها هكا، راه اسهل ما يكون. شحال ما عندي كيمشي كيكوي عليها باش يحيدها. هنا راه خارجه، هنا واحد ها اللورما ديالنا، ها le jeu اللي فيها، هذا هو ال défaut اللي كدير. دابا الساعة اللي كيكون l'embrayage، كيكون الموتور عايز تدخل، هذا كيبقى تلعب هنا، فهمتي؟ هنا فاش كدير l'embrayage كيبراكي، هذا هو اللي كاين. دابا ان شاء الله نبدلو هاد اللورما هادي ونوليو نجمعوها ويدير الله خير. يلا خوتي، الموتور ديالنا هو سهل اللهم بارك، راه طلع هو هذاك الخرجه ديالو. ال défaut اللي كان فيه راه تحيد، دابا l'embrayage ديالو هو مقاد، الخرجه ديالو دابا راه هو هذاك. كان ال vitesse اخويا ملي كيبغي يخويا ما كتبغيش تخوى هنا، كتولي ديك اللورما خسره، ال vitesse هذه ما كتبغيش تدوز. انا شوف شوف ما فيش، ها هو دابا en marche، ها ال cinquième، ها شتي هو واقف. هذا هو اللي كاين اخوتي، اللهم بارك. هذه معلومة باش الانسان يستافد.